الوداد وقعت لك قصة مماثلة شوية لكاسياس، انت في Coupe d'Afrique ضد الترجي، كيفاش هذاك الشعور زعما ياسين انت اللي كاين؟ كنا غنلعبوا match retour في تونس، في واحد l'entraînement كنشوف واحد الوقيته نادر في الارض، فهمتي، ومشاو عنده واحد هادي، وانا ديك الساعات فهمتي جاني واحد الاحساس، قلت راه قلت طريقه باش تخرج، يعني نادر ما كانش شي واحد اللي زعما تيخرج بديك الطريقة وداك الشيء. صافي مشيت للدار وداك الشيء، والغد ليه ترينينا. مسؤولية كبيرة. بحال الفرصة ديال الحياة، كل طمأني هو الوالد ملي كنت خارج من الدار قال لي راه زعما منين جا هادشي زعما راه فهمتي سيدي ربي راه زعما صافي هي هذيك هي فاش قلت لها كيفاش جات vraiment كانت شنو تفكرتي؟ تفكر زعما داك فهمتي ال moment فاش خرجت من الدار بحال قلت الحلم ديالك ولا بين يديك. والحمد لله زعما من تما بدا كلشي، الدراري اللي معاك فهمتي رواعر صراحة. نجم اشبيلية السابق ونجم اسود الاطلس والهلال حاليا ياسين.